حبيبي طبوب الدكتور، هذا راح يموت. لازم سارة، حالكم حال الناس. حبيبي، هاك هاي 10 دخلنا، اخوي راح يموت. اخويا، يلا يلا، تفضلوا تفضلوا. تفضل ابني، شو تحس؟ دكتور، بطنه هاي تطلع. تطلع؟ احتمال فالنتك قصير. اراويك فالنتي؟ ولك الوسخه، تعالي. ها حبيبي. شو لك؟ جيبي المي. ها حبيبي، هاك هذا. جيبي الموبايل ولك. انا علمك علاوي الا انتقم من عندك. هاك حبيبي. در بالك من المرأة إذا انتقمت، تتحملك يوم، تتحملك أسبوع، تتحملك شهر، تتحملك سنة، لكن إذا قررت أن تنتقم. ها ايش بيك؟ والله ما مسوي شيء. اسم الله حبيبي، هاي جبت لك الجقاير. خرب هالك، خرعتيني. اهلا وسهلا، قوم بويا سوي غدا لعمك. لا لا، ما اريد، انا صايم. خويا، ترى احنا مو برمضان. والله يا اخويا مطلوب 3 ايام قبل سنتين. قبل سنتين؟ خويا تفضل، تعالي من جاي. خويا، جاي اتداين من عندك مليونين. الله يطلبك، 3 ايام صار سنتين ما مسددهن. شاف فلوس ابوي، ايش وقت ترجعهن؟ سبتين سبعين، ان شاء الله ما يتاخر، ان شاء الله ما يتاخر. المليونين هاك، هذا واحد وباكر واحد. تفضل خويا، شو تريد؟ الف. خويا ما عندي. زين، طببني جوا، اريد اغسل. ماكو ماي، مقطوع. هاي اشرب. ثلاجه محترقه. زين، اكل. ما عندنا خبز. زين، جيب لي شيء اكله، جوعان. خويا، البيت فارغ، ما بي شيء. خويا، اذا انت فقر وما عندك شيء بالبيت، تعال جد وياي.